अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन वअल्लम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ऐन नून ज़ेर ऐन दाल ज़बर द ऐन द ज़ाल लाम ज़ेर ज़िल عند ذي العين را زبر عر عند ذي العرش شين زير شي عند ذي العرش وصلا عند ذي العرش وقفا عند ذي العرش يا ميم زبر يم نون زبنا جمنا عين واو بيشعو يمنعو نون لام زبنا يمنعون الميم ألف زبر ما يمنعون الماء عين واو بيشعو يمنعون الماء نون زبنا يمنعون الماعون مصلا يمنعون الماعون وقفا يمنعون الماعون واو زبر ها بيشه وهو واو لام زبر وهو غين زبر غ وهو الغ فاو بيشفو وهو الغفور را لام بيشرل وهو الغفور واو زبر وهو الغفور دال واو بيشدو وهو الغفور الودود دال بيشدو وهو الغفور الودود وصلا وهو الغفور الودود وقفا وهو الغفور الودود ذال لام بذل عين را زبر عر ذو العر شين لام زير شل ذو العرش الميم زبر ما ذو العرش الماء جيم يا زير جي ذو العرش المجيد دال بيشد ذو العرش المجيد وصلا ذو العرش المجيد وقفا ذو العرش المجيد لام زبر قاف دال زبر قاد لقد خا زبر خ لقد خ لام قاف زبر لق لقد خلق نون لام زبر نل لقد خلقنا همزة نون زير إن لقد خلقنا الإنسان ألف زبر ساء لقد خلقنا الإنسان نون زبنا لقد خلقنا الإنسان في يا مد زير في همزة حا زبر أح في أحسين زبر س في أحسن نون زيني في أحسن تا قاف زبر تق في أحسن تق واو يا زير في أحسن تقوي ميم دو زير من في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم وقفا لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.